واحد البنت صغيرة كانت كتشكي غير من صداع في القسم، ولكن ما كان حتى واحد عارف الحقيقة المرة اللي مخبيلها في صمتها. فنهار عادي فواحد القسم كانت كاينه طفله سميتها ريحانة، بنت صغيرة ساكته ما كتقول والو، ديما كتشوفها كتجلس في البلاصة ديالها وجهها شاحب وعيونها غارقين في شي حزن ماشي عادي. في داك النهار وسط القراية وقفت المعلمة كتشرح، وفجاة ريحانة دارت يديها على راسها وبدات كتقول: استاذه راسي كيضرني. معلمه قربات عندها وقالت لها: مالك بنتي شنو واقع؟ وهي غير كتهضر طاحت ريحانة مغمى عليها في وسط القسم. الدراري بداو كيعيطوا، المعلمة تصدمت وجاو ناس المؤسسة كيجريو شدوها وداوها للعياده القريبة. ولكن منين فاقت وقربت عندها المعلمة وسولاتها بهدوء: ريحانة مالك، علاش طحتي، واش كنتي مريضه؟ وهنا كانت الصدمة. قالت لها: ما فطرتش.